عليكم، مرحبا بكم في وصفات يوم السلام. اليوم غادي نقدم لكم نوع من المملحات كيجي على شكل طويجنات، كيجيو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق. نتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. وقبل ما نبداو الفيديو ان شاء الله ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا الدقيق 300 غرام ديال الدقيق، كنحتاجوا 3 المعالق ديال القشده الطريه. اللي ما عندوش يعوضها بدانون مسوس ياخذ منه 3 المعالق. عندنا 100 غرام ديال الزبده دايبه، عندنا ضامه ديال الكنور، انا هنا استعملت البقري، عندنا قرصه الملحه والحليب لجمع العجين. دوزو دابا لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير غناخذوا اناء كبير ونديروا فيه طحين، غادي نديروا كذلك قرصه ديال الملحه وديك الضامه ديال الكنور اللي حكيتها في الحكاكه باش نسمو هذا العجين. وغادي نديرو ديك الزبده اللي دايبه نرملو بها الدقيق ديالنا. كما كتلاحظوا نبداو نرملوها مزيان. بعد ما ترملات لينا كتجي على الشكل هذا، نضيف لها دوك 3 المعالق ديال القشده الطريه. كيف ما قلت لكم اللي ما عندوش هاد القشده الطريه يعوضها بداك دانون طبيعي، اي دانون مسوس، يدير 3 المعالق. صافي ونجمعها بالحليب، نضيف الحليب غير شويه بشويه وانا كنجمع. نزيد لها شويه ما تجينيش العجين قاصحه وما تجينيش رطبه بزاف. صافي ونعجنها مزيان. هيا بعد ما عجنتها مزيان كتجينا على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. غادي نديرها في السلوفان ونخليها مده ديال 30 دقيقه ترتاح لينا مزيان، وندوزو باش نحضروا الحشو ديالنا. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا ربعه ديال الكفته، بصله كبيره مشلضه، فرماج حمر محكوك، زيتون اخضر مقطع، عندنا بودره ديال الثومه، اللي ما عندوش يدير راس ديال الثومه محكوك، الملحه والزيت، عندنا بيضه، الهريسه، المعدنوس، سكينجبير، الابزار والتحميره. ندوزو دابا لطريقه التحضير. اول حاجه غنقوموا بها هي غنشحروا البصله، غنديروا غير شويه ديال الزيت في المقله، غادي نديرو البصله تشحر لينا وتهبط لينا مزيان. غندير ليها شويه د الملحه وشويه ديال الابزار ونخليها تشحر.
هي بعد ما هبطت لينا البصله كيف ما كتلاحظوا غادي ندير ليها نضيف معها ديك الكفته، نحاول نفرتكها هكا ونقيمها، وندير ليها البزار كذلك ندير ليها السكينجبير فيها شويه ديال الهريسه شويه ديال التحميره، ندير ليها شويه ديال الملحه صافي، نحاول كيف ما كتلاحظوا هي بدات كطيب لينا حتى الاخر. غادي نزيدوا ليها الزيتون والمعدنوس نضيفو دابا، وبالنسبه للفرماج والزيتون كيف ما قلت لكم حتى الاخر تنطفوا عليها نضيفوا ليها الفرماج والزيتون. صافي كيف ما كتلاحظوا ها هي الكفته ديالنا واجده. غادي نضيف ليها الزيتون كذلك نضيف ليها الفرماج الاحمر صافي، ونخليوها حتى تبرد لينا مزيان. عاد نشكلوا منها كويرات. بعد ما بردات لينا الحشو كنكوروها على هذا الشكل هذا، كنديروهم هكا واقفين، كتكون كذلك ارطفت لينا العجين ليناها ارتاحت مزيان. غادي نطلقوها، نديرو شويه ديال الدقيق، نحاولوا نطلقوها رقيقه. هي بعد ما طلقتها غادي نقطعها بهذا الطابع هذا الدائري بهذا الشكل هذا، نحيدو هادو اللي زايدين كيجيو الدوائر على هذا الشكل هذا صافي. ونبداو نخدمو، ناخدو دائره نحطو فيها الكويره ديال هاد الكفته، نقادوها على الشكل بحال الشكل ديال الطاجين، نديرو عليها الدائره الثانيه، نحاولوا نضغطوا عليها من الجناب، حنا كنطلعوا للفوق باش يجينا بحال الغطايه ديال الطاجين. بالطريقه هذه، ونحاولوا ننقشوها مع الجناب. بالطريقه
حتى نكملوا الدوره كامله. ونضغطوا عليه من الجناب كذلك باش يعطينا الشكل ديال الطاجين. نديروا شويه ديال الطحين باش ما تلصقش لينا على سطح الطاوله، ونضغطوا. نجيبوا طريف ديال الزيتون اخضر ونحطوه هكا، تيجي على هذا الشكل هذا. نعاودوا واحده اخرى، نديروا كويره د الكفته، ونغطيوه، نحاولوا نضغطوا مع الجناب. بالشكل هذا. نديروا المرشم او نديروا عفوا نديروا هاد النقاش في الطحين، ننقشوا الجناب. حنا كننقشوا، حنا راك في نفس الوقت كنسدوا طبق هذيك الدائره الاولى مع الدائره الثانيه. شويه ديال الطحين ونقادو ليها الشكل ديال الغطايه. كيجي على هذا الشكل هذا. انا غادي نستمر هكا حتى نكمل العجين اللي عندي، ونتلاقاو باش ندهن. بعد ما كملت الطويجنات كيجيو على هذا الشكل هذا. غنحتاجو باش ندهنوهم، غنحتاجو اصفر بيضه، كذلك كنحتاجو شويه ديال الحليب وشويه ديال الصوص ديال الصوجا. اللي ما عندوش يكتفي غير باصفر بيضه وبالحليب. هاد الصوص ديال الصوجا كتعطينا داك اللون الذهبي، كنستعملوها حتى في الدجاج الا بغينا نحمروا الدجاج. شويه ديال الحليب، نحرك هاد المكونات، صافي كتجي على الشكل هذا. غادي نبداو ندهنوا بها الطويجنات ديالنا بهذه الطريقه. نهزو هاد الزيتونه وندهنوا بلاصتها، عاد نرجعوها، هي غادي تلصق لينا في هذا البيض. انا غادي نستمر هكا بالدهن ديال الطويجنات، ندخلهم للفران يطيبوا على عافيه مهيله، ونتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجي. هذا هو الشكل النهائي ديال الطويجنات ديالنا بالكفته، كيجيو على هذا الشكل هذا. نتمنى تجربوهم وينالوا اعجاب ديالكم، راهم كيجيو رائعين في المذاق ديالهم والشكل ها نتوما كتشوفوا فيه. وقبل ما نودعكم في هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه، وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، وتخليو تعليقاتكم اسفل الفيديو. انا غنوريكم من الداخل ديالهم كيفاش كيجيو. راه كتجي بحال العجينه المورقه. هانتوما شفتوا، وبصحه والراحه.